العشية. نرمي عليه الثوم، البصل والكرافس، شوية حشيش مقطع، ونديرو توابل les épices تاعنا. عندي فلفل كحل، ملح، paprika doux عكري حلو، وهذا راس الحانوت. ندير la tomate fraîche là. نديرو une cuillère تاع tomate concentrée، طماطم مصبره. هايديك la sauce تاعنا غلات. نجيو نحطو الفريك. انا الفريك غسلته وخليته ينشف. ونحطو الحميصه pois chiches. دوك نغلق عليها ونخليها طيب براحتها. نتلاقاو فيما بعد ان شاء الله. يلا خلينا الشوربة فريك تاعنا طيب، ودوكا حندير نجوز للدولمه. الدولمه تاعي انا نديرها بالدجاج بال poulet، تجي بنينه. donc حطيت شوية زيت، نقلي، نحتاج التوابل تاعنا هما البصل، معدنوس، ملح، شوية قرفه، وشوية بسباس مرحي، وشوية زنجبيل، وشوية فلفل كحل. وعندي انا ندير شوية تاع كريمة باش تجيني المرقه مليحة بيضاء يعني. ندير البصل، توابل، ملح، فلفل كحل، قرفة، زنجبيل، و شوية بسباس مرحي، معدنوس. ندير شوية تاع ماء نغطي باش من بعد كي نحط الخضرة تاعي. شو viande hachée، ندير شوية معدنوس، يا روز غسلتو خليتو شوية ينشف، ما نديرش هاد الكمية بزاف، ندير غير شوية، شوية فلفل كحل، فلفل اسود، شوية ملح. ندير لها شوية زيت la farce تاعي، غير شوية بالحشو. نجي نحط شوربة فريك. شوربة فريك اللي درتها اليوم. بوراك تاع ال poulet تاع الدجاج، درت des petits croissants saumon. هايديك الدولمة تاع قرعة وبطاطا. ان شاء الله القعدة و les recettes تاوعي يعجبوكم، ساندوني شوية. نتمنى لكم رمضان مبارك وسهره ممتعة ان شاء الله. مع السلامة.